وعاطفتها. العاطفة الموجودة في عاشوراء مطلوبة، ولكن تضخم العاطفة، عاشوراء تستحق عاطفة أكثر مما هو موجود. أنا وياكم عاشوراء تستحق عاطفة أكثر مما هو موجود الآن، ولكن تضخم العاطفة على الوعي والفكر الحسيني هو ما جبرني على كتابة هذه القصيدة. تلتمس واقعا. كم سفينة إلى الله طايحت لكم، التصفيق طايح لكم. هي قصيدة خالية من الصور الشعرية، تحتوي على الوحدة الإنسانية. أريد بس الانتباه وياي، فدوة طيح لك. كم سفينة هسه احنا نطفيه؟ بالعباس قلت اول ما صعدت انت قل له يا حلو ما لك علاقة. حاليا كم سفينة؟ شنو؟ كم، مو كم، كم سفينة. احنا قلنا مو شعر. كم سفينة مجفنه. احنا هسه كم سفينة مجفنه بروج البحر. هسه احنا مجفنين بلا بلل. كم سفينة مجفنه بروج البحر، هسه احنا مجفنين بلا بلل. اصحى يا ابن ادم، ترى الدنيا قطار وزينكم واحد ورا الثاني نزل. اصحى يا ابن ادم، اصحى يا ابن ادم، ترى الدنيا قطار وزينكم واحد ورا الثاني نزل. كافو واليمتى نظل بهالثبات. مو محمد هسه يم الله خجل. كافو اليمتى نظل بهالثبات. مو محمد هسه يم الله خجل. احنا عودا امته ونسوي هيج شيعة الكرار ونضرب السأل. باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، وقلنا ما نميز النثية من الفحل. ورغم كل هذا كان سفينة مجفنة بروج البحر، هسه احنا مجفنين بالعبلل. اصحى يا ابن ادم، اصحى يا ابن ادم، ترى الدنيا قطار وزينكم واحد ورا الثاني نزل. كافو اليمتى تظل بالغفلة هاي. مو محمد هسه يم الله خجل. احنا عودا امته ونسوي هيج شيعة الكرار ونضرب السأل. باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، وقمنا ما نميز النثية من الفحل. ورغم كل هذا نصيح بلا يا عيب يا الهي بكل دعاء. عجلون عجل، عجل عليهم الكذب لو عن النفاق. الله عافية منتظر، عافية. يعجل عليهم. باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، وقلنا ما نميز النثية من الفحل. ورغم كل هذا ونصيح بلا يا عيب يا الهي الكل دعاء. عجلون عجل، يعجل عليه من كذب لو عن نفاق. على اخو جوعان وعليه ما سأل. ادري عجل عليه من كذب لو عن نفاق. على اخو جوعان وعليه ما سأل. كافي كافي كافو. اليمتى نظل بالغفلة هاي؟ اليمتى خلي الواحد يوعى شوية. كافو اليمتى نظل بالغفلة هاي؟ كافي يا ابن ادم، ترى الدنيا رحل. شوف صفك وين ودرس من جديد وابدي تو مفتح وعوف الرحل. ابدي الامثال تضرب ولا تقاس، مثل الطفل اللي استوى مفتح ابدي مثله. توضيح الصورة. كافي يا ابن ادم، كافي، واليمتى تظل بالغفلة هاي؟ كافي يا ابن ادم، ترى الدنيا رحل. شوف صفك وين، شوف صفك وين وادرس من جديد وابدي تو مفتح وعوف الرحل. عندنا كم شيطان بس بحكي الله، من تحاكي رأسا الدين ارتجل. مو صدق؟ عندنا كم شيطان بس بحكي امام، من تحاكي رأسا الدين ارتجل. ويا دكتور انت اللي يجيبولك شهيد، يا دكتور انت اللي يجيبولك شهيد تعلعل اهله ليش جايك معتقل؟ لك يا دكتور انت اللي يجيبولك شهيد تعلعل اهله ليش جايك معتقل؟ ويا خطيب، يا خطيب المنبر تصعد عليه هذا مو للبكي ودمعات الجهل، كنت تنطي حقه من تصعد عليه. يا خطيب المنبر تصعد عليه هذا مو للبكي ودمعات الجهل، توعية وإرشاد كونك لو حكيت تفهم الوادم لما حسين انكتل. القعد على المنبر ويقضيها نياح مثل المعرس بباب المغتسل، كان سفينة مكفنة بروج البحر. هسه احنا مكفنين بلا بلد. رحم الله والديك، الله يحفظك، رحم الله والديك.